فوقاش كنقولوا بلي واحد لا تورسور بلي راه كوبل. هاد كيتحقق من كيتحققوا هاد جوج ديال الشروط. لا ريزولطونط كتكون سالبه، كتكون كتساوي صفر، و الا كانت عندنا غير نقطه واحده فيها لو مومون كيخالف صفر. يعني الا تحققوا لنا هاد جوج ديال الشروط يمكننا نقولوا بلي هاد لا تورسور بلي راه كوبل. نعاودو، باش يكون عندنا واحد لا تورسور كوبل خاص تكون عندنا لا ريزولطونط كتساوي متجاوب منعدمه، وخاص تكون عندنا على الاقل نقطه واحده لو مومون فيها كيخالف صفر. تما نقدروا نقولوا بلي داك لا تورسور بلي راه كوبل. وغادي نعطيو واحد ليكزومبل مور هادشي. هاد لا تورسور كوبل عنده واحد البروبريتي اللي هي مهمه جدا وفاش قلناها. مثلا نعتبر واحد لا تورسور تي بي في النقطه في البوان دو ريدكسيون بي، يعني عندنا هاد العلاقه هادي اللي هي ديال لونتي سيميتري. عندنا ام بي كتساوي لنا هي ام كيو بلس بي كيو فيكتوريال ار. قلنا حنا بلي لا تورسور كوبل لا ريزولطون ديالو كي دايره كتساوي صفر. دونك هذا الترم كامل غادي يساوي لنا صفر، ومن تما شنو يبقى ليا؟ يبقى ليا غير هذا الترم هذا. دونك اللي كيعطيني بلي لو مومون اون بي كيساوي لنا لو مومون اون كيو. هادشي اش كيبين لنا؟ كيبين لنا بلي لو مومون لو شون ديال لي مومون في هاد لو كاب ديال تورسور كوبل ما كيتعلقش بديك البوين اللي كندرسو فيها. مثلا عندنا واحد السوليد، تما اي نقطه خديتيها من داك السوليد، مثلا خدينا هاد النقطه الاولى حسبنا لي فيها لو مومون، وخدينا النقطه الثانيه، هاد لو مومون اللي لقينا في هاد النقطه الاولى هو اللي غادي نلقاو في الثانيه، هو اللي غنلقاو في اي نقطه من هاد السوليد هذا. الا كان داك التورسور راه كوبل. الان غادي نشوفوا لا ديكومبوزيسيون ديال واحد التورسور كوبل. تورسور كوبل يمكن ليه ديكومبوزا جوج ديال لي تورسور غليسور. نشوفوا معايا مثلا حنا ناخذوا هاد التورسور كوبل، يمكن لنا نديكومبوزيو جوج ديال لي تورسور، الاولاني غليسور الثاني حتى هو غليسور، بحيث ان التورسور الاولاني مثلا ناخذ لا ريزولطونط ديالو هي ار 1، لو مومون ديالو كيساوي صفر. دونك شنو هي؟ حنا قلنا شنو الشروط ديال واحد التورسور غليسور؟ تكون عندي لا ريزولطونط كاينه يعني كتخالف صفر، وتكون عندي لا فاريونس سكالير كتساوي صفر. دونك هو الشروط تحققوا لي هنا. دونك هذا راه غليسور. ناخذ الثاني عنده هو ار 2، مع ان هاد لا ريزولطونط ار 2 كتساوي لنا موان ار 1. دونك وعندي لونفاريونس سكالير ديال التورسور غليسور الثاني كتساوي صفر. حتى هنا تحققوا لي الشروط. دونك لا سوم ديالهم كما كتشوفوا معايا غادي يكون هو ار 1 بلس ار 2 اللي هي ار 1 موان ار 2 اللي هي لا ريزولطونط هنا غتولي كتساوي لي صفر. يعني حنا كنهضروا على تورسور كوبل. هنا لو مومون حنا غير في واحد جوج النقط مثلا بغينا نقولوا، وحنا قلنا بلي باش يكون عندنا بلي واحد تورسور غليسور، يعني واحد التورسور غليسور واخا تكون عندي خاص تكون لا ريزولطونط حنا كنقولوا في الاخر في تورسور كوبل، يعني واخا تكون عندي واحد النقطه ولا تكون عندي لا ريزولطونط في تورسور كوبل. قلنا تكون عندي لا ريزولطونط كتساوي صفر، ولو مومون غير تكون وحده، غير نقطه تكون عندنا على الاقل نقطه وحده كتخالف صفر. هنا عندنا مثلا عندنا هما جوج ديال النقط فيهم لو مومون تما كيساوي صفر، مي البقيه ديال النقط الاخرين تما لو مومون فيهم كيخالف صفر. دونك هنا عندي ها هي لا ريزولطونط هنا ار 1 موان ار 2 كتساوي صفر، عندنا لا ريزولطونط كتساوي صفر، يعني كنهضروا على تورسور كوبل. عندي هنا لو مومون في هذا البوان هادي وفي هذا البوان هادي كيساوي صفر، مي لي زوتر بوان راه لو مومون ديالهم كيخالف صفر. دونك هنا تحقق لي الشروط ديال واحد تورسور كوبل. الان غادي نشوفوا واحد ليكزومبل اللي غادي تفهموا منه مزيان. ناخذ مثلا هذا المثال هذا. عندنا واحد السيركل اللي كدور اوتور ديال لاكس زد، عندنا جوج ديال لي بوين ا 2 عندهم سوبي دو فورس اف 1 اف 2. هنا الا شفتوا معايا هنا عندنا دو فورس ايكال، ولكن لو سونس ديالهم كما كتشوفوا ها هو لو سونس ديال هذا ولو سونس ديال هذا متعاكسين. دونك مي سونس اوبوزي. دونك شنو كنقولوا على لا ريزولطونط ديالهم؟ عندنا جوج ديال القوى عندهم لا قلتو نفس الشده، ولكن عندهم جوج ديال الملحه ديالهم متعاكس. دونك لا ريزولطونط ديالهم كتساوي صفر. دونك لا ريزولطونط اي نول.
حنا دابا تحقق لينا الشرط الاولاني اللي هو اف اللي كيساوي لينا اف 1 موان اللي كيساوي لنا. دونك حنا قلنا راهم متساويين، دونك عندنا اف 1 كتساوي اف 2. هادي غير في الشده ديالهم في لي موديل ديالهم، ما كنهضرش على لو سيني ديالهم. مي هنا عندي شنو؟ عندي هي بحال قلتي اف 1 موان اف 1 اللي كتعطيني متجهه منعدمه. الان غادي نكالكوليو المومون ديالهم. نشوفوا نيت ما تطرقناش للتعبير ديال لو مومون اللي كنا هضرنا عليه، الان غادي نطرقوا ليه. دونك لو مومون في البوان ا اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا هو او ا 1 فيكتوريال اف 1. و لو مومون في البوان ا 2 اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا او ا 2 فيكتوريال اف 2. مع ان ناخذ هاد المسافات هادو هنا، هادي ار هادي ار حتى هي. دونك كما كتعرفوا هنا قلنا او ا 1 فوا اف 1. دونك هي بحال قلنا او ا 1 الموديل ديال او ا 1 فوا دي. قلنا او ا 1 فوا دي. هنا شنو هي الزاويه اللي كاينه ما بيناتهم؟ هي بي سور 2، ولكن السينوس ديال بي سور 2 كما كتعرفوا راه هو واحد، دونك ما عندناش نزيدها. دونك هنا عندي او ا 1 فوا هنا دي عندي شنو هي؟ دونك هي اف 1 هنا اللي هي نرمزو لها نديرو هي اف 1 كتساوي اف 2 كتساوي لينا اف. نمشيو عاوتاني هنا او ا 2 فيكتوريال اف 2. دونك هي او ا 2 فوا اف. ولكن هنا شفنا هاد لو سونس فاش كيدورو فيه غيكون اوبوزي، وفي الاخر حتى ملي غادي تشوفو في النتيجه غادي تعرفوا غادي نتاكدوا بلي راه لو سونس اوبوزي. دونك شنو هو لو مومون ديال لاصون ديالهم كامل؟ رمزوا ليه بسته. شنو هو لو مومون الاولاني في البوان ا 1 بلس لو مومون الثاني في البوان ا 2 اللي كيساوي ليا هنا قلنا في لو سونس اوبوزي فاش كيدورو. دونك غتكون عندي موان ديال ار فوا اف ديال الاولاني موان ار فوا اف. ولكن هادشي كامل دونك سي الا درنا لها متجهه قلنا كيدور اوتور ديال لاكس زد، دونك يكون فوا زد هنا. دونك شنو هي لاصون ديالهم دابا؟ دونك سي شنو هو لو مومون جينيرال ديالهم هنا؟ هو موان دو اف فوا ار فوا لوتور ديال لاكس زد، ولا نديرو ليه كا ديالو. دونك هذا هو لو مومون كما كتشوفوا معايا. لقينا لا ريزولطونط هنا كي دايره، لقيناها كتساوي صفر ولو مومون ديالو كيخالف صفر. دونك شنو كنقولوا هنا؟ هذا هو بحال كمثال ديال واحد التورسور كوبل. كمثال اخر بغيتو ناخذ مثلا واحد ديسك بحال هكا، كناخذ واحد لا فورس بحال هكا اللي عاطيه الاتجاه ديالها لهنا، وناخذ عاوتاني واحد لا فورس اللي عاطيه الاتجاه لهنا. دونك هذا واحد التورسور حتى هو كوبل. دونك كاينين بزاف ديال الامثله. المهم هذا كمثال باش تفهموا فيه. الان غادي نشوف الكا بارتيكولير الاخرانيه اللي هي تورسور كيلكونك.